كما كتعرفوا هاد الايام راها نايضه نايضه والخالي، ما بقينا نعرفوا شكون الضارب وشكون المضروب. اما كاينه الله يعطيك صحيحتك. لا والو، انا بغيت نفكر واحد السيد عزيز عليا، عزيز عليا واحبه في الله، عزيز عليا. بغيت نفكروا في واحد الكلام كان قالوا مؤخرا في واحد الحوار داروا، بغيت نفكروا فيه وصافي. واش باقي على العهد ولا صافي يدير كي ديما اعمل نفسك ميت وما نعرف، ذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. علاقات اكثر من اخويه. يعني انا اعتقد ان انتم راكم لاحظتوا الشيء اللي يمس المملكة السعودية يمسنا، اي حدث اي كذا رانا حداهم، مستكثرين خيرهم. السعودية عندها تاريخ معنا. انا كويت عندي علاقة طيبة جدا مع ال جابر وال مشعل، مع الامير حتى من كان ولي العهد، ولحد الان نشكره ونزيد نشكره. اعطاني كلمة لما زرته، قال لي نكونوا احنا الدولة الاولى اللي تجي القمه العربية واحنا الدولة الاخيرة اللي تغادر، وكان صح معك ناس تاع كلمة تاع كلام، شي تاع قطر نفس الشيء. قطر راكم تشوفوا وين وصلنا مع بعض، مشاريع وعائلة طيبة جدا. أنا شخصيا نعز أبوهم الشيخ حمد والشيخ تميم نفس الشيء، وولي العهد نفس الشيء. تشيق بيا هذا الكلام قالوا في اخر حوار داروا مع الصحافة، هذوك الحوارات اللي كيدير، دوك السكيتشات اللي كيديرهم. قال لك اسيدي بان دول اللي قاس دول الخليج قاس الجزائر. والله ما نسكت ولا نرجع للخلف، انا مع الاخوان ديالي في الخليج. وعلاش تاوينا على الخليج اللي بغينا؟ قال لك انا معاهم وما كاينش اللي كدا، وراه خدامين ياكلوا في العصا ماشيهمش ولا وسبحان الله. يلا دار الحوار تكلم عليهم ابلغهم البارد. احبيبنا مرزاق زعما الله زعما سعدات اللي كيتلاقى معاه. شو هاد الناس مساكنهم وتلاقاو وتصوروا معاه وراه جابوا الربحه. ها حيت هاد حبيبنا الا مشيتي تلاقيتي معاه ولا سلمتي عليه ولا عا هضر عليك، عا يهضر عليك كتوصلك البركة ديالو. مبروك مبروك، لا مبروك زعما حبيبنا. ها اللي تصور معاه كيجيب الربحه، ها اللي زارو كيجيب الربحه. واش تا روسيا مشى زارها؟ ابا يلا خلف من تما، يلا خلف الفاغنر تقلبت على روسيا، والفاغنر ديال روسيا وتقلبت عليها. باش تعرف حبيبنا والله العظيم زعما عنده دقه بطلة. انا مشات هضر على الخليج ها هما ترونج. الله كتشوف الصواريخ بحال كتشوف النجوم، كلشي كيضرب كلشي كيتضرب كلشي. الله يا ربي الله يا ربي. معاه قال لك جبد الخليج معاه، اما دوك اللي تصور معاهم راه صافي جابوها لاصقه. حبيبنا والله الا حبيبنا مرزاق زعما سعدات اللي كيتلاقى معاه. حجار كيشدوك اودي، احجار كيشدوك عمي عبد المجيد. الله الله. وكيفاش لا بغينا عاد نفكروك بهذه القضية ديال هضرتي عليهم في اخر حوار، كيفاش ديك الهضرة ديالك ما طبقهاش؟ ما نشوفوكش حتى كتخرج داك اللي مبرزطنا بهم، هذوك المعدات اللي ناض عندكم فيهم الربيع والو ما تحركوهمش. ها اللي قاس السعودية بحال اللي قاس الكويت وقاس ها لا هما خدامين. لا كيفاش راه كنقولوها لكم اصاحبي، دولة ديال الشعارات، دولة ديال الكلام الفارغ، راه ما عندكم ما ديروا. ونفكركم في اللهم يسروا حلت لينا الحدود، حتى غادي نطيروا نهودوا نطلعوا نهبطوا من هنا وندوزوا من ليه. يا راه تحلت الحدود، شو شحال دابا باش تحلت الحدود؟ ما شفنا حتى حاجة. النظام ديال الشعارات والكلام الفارغ، والدليل هو شوف الشعب الجزائري تبارك الله، حيت دابا عبد المجيد هو اللي مسير الامور تما، مفطحن دابا الشعب الجزائري. كلشي متوفر، الملحة موجودة، الحليب، الماء، الزيت، كلشي متوفر. كون ما كانش دابا عمي عبد المجيد كون راهم كيشدوا الصف. بسبب عمي عبد المجيد كلشي متوفر في الجزائر، الروايد، الطوموبيلات اللي عندهم تما، السيارات، ها كيديروا. بسبب عمي عبد المجيد. دابا الا مشات تخطاو مع عمي عبد المجيد صافي تخلى عليهم تما، يوليو يشدوا الصف ويوليو عدوز عليهم. على هادشي علاش خص عمي عبد المجيد يبقى تما. عمي عبد المجيد راه هو اللي عارف الشعب الجزائري ومعيشو عيشه كريمة، كريمة. بصحتكم بعمي عبد المجيد. لا حيت دابا هو النظام الجزائري بغى يتحرك، ابغى زعما راه موجود، هو واجد. لا هو واجد، تقول ليش هو واجد، هو باغي زعما هو مشغول. اكو كان مسالي زعما راه يديه يبلبلها، مشغول. لا ماشي شي حاجة كيصايب هذوك الافلام ديال الدحدوح، باقي هو مشغول معاهم، كيطلبوا الوقت، راه ماشي سهلة باش طيح لك الافكار وتجيب هذيك راه وتجيب المعدات وكذا وهادي، راه داك الشيء كيبغي واحد الطاقم تقني كبير، وكيبغي وخصك وفهمني عاوتاني، راه كيبغي شوية الوقت هذاك الشيء. راه اخر فيلم دحدوحي داروه دابا عرفتي شنو هو ولا؟ راه خسروا عليه اموال طائلة باش داروا داك الفيلم هذا دحدوحي. لا هو الضحك عاد الضحك، دير like ودوز نضحكوا شوية. فيلم دحدوحي اخر، شدوا واحد المغربي كيجيب لهم هذاك الشيء ديال المخدرات وداك الشيء، مغربي. ماشي فيلم زعما ولا لا، داك الشيء حقيقي. حقيقي. مطاردة حبست الأنفاس كانت نتيجتها محسومة منذ لحظتها الأولى، فتم توقيف المهرب. اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش. واش عندك؟ واش عندك؟ اسكت هز، اسكت ولا هرب، ولا هرب. واش تخف؟ ها؟ شك هز. ناري مهمتي، مطاردة حبست الانفاس. ناري من عندك النفس ديالي حبست. ها ربي سلامك على الموت. ناري وباقي صغير، مطاردة حبست الانفاس. ناري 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 ناري. شي مشغول انا صاحبي، راه قلت لك الشي دابا هما كنت تحركوا في هادشي ديال الخارج، والله تاكو بلبلوها بالله. هادشي ديال الخارج كون فكوها بالبلاصه. عمي عبد المجيد كاين اصاحبي، اما مشغول انا صاحبي. شدوا مغربي، مغربي جايب لهم تما داكشي. شوف السيارة اللي داخل بها كي دايرة، يا شوف على المطارده اللي حبست الانفاس. ودابا هما مسالين وراه حبست الانفاس السي جابك الله، هي سهلة ولا حبست الانفاس. هما راه كانوا باغيين يبلبلوها الا دول الخليج اللي قاسهم قاس الجزائر، اللي قاسهم قاس الجزائر، ولكن راه حبست الانفاس. كاين نديرو حنا منا مسالين. جوج ناس واعرين في هذا الفيلم هذا، الشيفور ناضي وهذاك راه المخرج، المخرج واعر تما والله العظيم. عارف كيفاش كيبدل الزوايا ولا لا. خلينا خدمة، راه قلت لكم طاقم تقني واقف على هذا الشيء. جاك الله حنا كنجيو نديرو لا هذاك الشيء خدام زعما لاحسن ما يرام. ولاحظ ليا مزيان، شوف لي الشيفور كيفاش غيضرب ال frein مع الكاميرا نيشان، جابها حساب عبار والله حتى الشيفور ناضي بالله، جابها حساب. وشوف لي المخرج كيفاش كيلعب بالزوايا، كيكون هنا شوية حتى كيولي هنا، يقول لهم حبسوا بلاتي حتى كيتحول هو. لا المخرج ناضي كيوقف داك الشيء على احسن ما يرام. وشوف وركز مزيان، شوف لي الشيفور كيفاش جاي جابها حتى قدام الكاميرا نيشان وضرب لك ال frein، frein sec. تريكه هبيله أصلاً. والله تا ناضي الشيفور بالله، مع تغير هاد الزاوية ديال الكاميرا مع الشيفور ورك لك على ال frein جابها كيط، وكنتي هارب علاش فرانيتي؟ لا راه الكاميرا صاحبي راه تقاد هاد الكاميرا، خصني انت انا نتقاد. تقاد هو مع الكاميرا، مع الكاميرا تحولت كانت هكا ولات هكا، مع هو غيطها نيش وجابها عبار يا خويا. الشيفور قلت لكم ناضي، نزل من السيارة باش يهرب على رجلو. شوف الافكار السي والعنقو، حنا عاد تابعنا في الطوموبيل كنجري ولا صافي خصنا نشدوه. اللهم ضرب ال frein نزل باش نشدوك. السيد في السيارة ضرب ال frein ونزل باش يشدوه. شوف الناس اللي ابداع، هو الابداع. قلت لكم الافكار هادشي راه كيتطلب الوقت. قلت لكم راهم ما مساليينش، راه هما باغيين يديروا شي حاجة ولكن ما مساليينش. شوف ليا هو عينزل وعيجري، وشوف ليا المخرج كيفاش غيغير لك عاوتاني الزاوية، كان هنا عيولي هنا. الناس راه خدامه، جاك الله هادشي طايح لهم، راه طايح لهم بفلوس صحيحه هادشي هذا. مطاردة كلشي على هاد الانفاس هادي، لا على الانفاس كيفاش تحبست، وشتو كيفاش غيرت الزاوية ولا كان هو يا موراه ولا قدامه. واخا عمي المخرج واخا ناضي والله جا ناضي. ها هو ثاني هو عيولي قدامه شوية عيولي وراه، هذاك الشيء خدام زعما مزيان، زعما ابداع. حبست الأنفاس كانت نتيجتها محسومة منذ لحظتها الأولى، فتم حبست الانفاس زعما. هو راه حبستو لنا الانفاس عا بالضحك. ما غاديش تقتلوا لنا شي نهار هاد الملاعق هادي واش كايسوا علينا. قلت لكم راه رمضان زعما مش حد يقدر يغمض عينيك. لا زعما مطاردة حبست الانفاس. انت كتقول لي الخليج حنا مسالين شي خليج انت واش شابين ولا مال؟ راه حنا خدامين هسي، راه حنا خدامين شدينا مغربي كان جايب لنا داك الشيء ديال منا ال frein، الشيفور كيفاش كيفراني وتا المخرج خدام. تنقول حنا مسالين، حنا خدامين اخويا ما مسالينش. الخليج منهم للخليج، حنا اش نديروا لهم هنا؟ ركز لي على الصوت، ملي شدوه واحد كيقول له سكوت ما تهضرش، واحد كيقول له ها فيكتي ها في جاي، الاخر يقول له سكوت ما تهضرش. وعاش فاهمو دابا واش يهضر ولا يسكت، تلفتوه. واحد كيقول له اسكت وواحد كيقول له هضر. سير حبيبي سير. توقيف المهرب. اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش، اسكت ما تهدرش. واش عندك؟ واش عندك؟ اسكت هز، اسكت ولا هرب، ولا هرب. واش تخف؟ ها؟ شك هز. هاز الملحة، هاز الملحة كان باغي يدير واحد الولاية يبيعها تما مقطوعة. اسكت ما تهضرش، اسكت ما ها شنو كنتي هاز؟ ها شنو كنتي هاز؟ اسكت ما تهضرش. والمخرج كيلعب لك في الزوايا، هو من هنا يشدك من هنا. لا ناضي المخرج وتسمو الكاميرا اللي كيصور ثاني ناضي. زعما جاب داكشي اللقطات والله الا مصور على احسن ما يرام. لا هاد العمل اللي مشاو تشاركوا به داكشي ديال السينما وكذا وهادي يديو الجوائز، يديو لهم الجوائز تمايا شي ديال الفيلم وكذا وهادي. افلام الله زعما كيتصوروها من الكاشوش ديال القلب. الناس كتخدم وكتبدع ابداع تبارك الله. والمخرج كيفاش كيلعب بالزوايا وكذا، افلام دحدوحيه. حنا مساليين دابا هادشي ديال الخليج ما مساليينلوش. كلنا مساليين نشوفوا معاهم، لا نوقفوا معاهم الاخوان ديالنا هادو، ولكن ما مساليينش. لا المغرب كيستهدف الجزائر والشعب الجزائري. شوف ليا الشعب الجزائري اللي غنستهدفوه كي داير مسكين، شوف الاحوال ديالو كي دايره، الله يكون معاه. رئيسنا خوك، شوف لينا يا سيد الرئيس، رانا والو، رانا village محروق وزدتو حركتونا. شوف ولا والله ما عندنا بات القلب وفيها، رانا والو يا سيد الرئيس، رانا على الاخر يا خوك، الله يرضى عليك، طلبناك يا خوك. شوف شوف الخريطه، شوف. رانا نعانوا، رانا بالقلبه. غاز ولا كانش غاز، انا نحوس بالغاز، رانا في سمانه ما كاش الغاز. والو. يا سيد الرئيس، راك قتلنا الهم. والله البيت الحيه حابسه كما. الحالة يا سيد الرئيس، الخليقة هذه كنت تخدم بذراعتها، ولادي يتصوروا. لا couches لا حليب، ما عندنا باه نجيبو. شوف حالتنا. هذا وين رايح؟ هذا وين؟ قولوا رقد رقد، كاش خدمه، رقد. كنستهدفوهم ايه. واش الشعب الجزائري شكون اللي كيستهدفكم؟ واش المغرب ولا النظام ديالكم؟ النظام ديالكم كيفاش معيش، ومع ذلك باقي كتيقوا بالخرافات اللي كيعطيكم افلام الدحدوحيه وبالخوه الخاوي. اش غتستهدف في هذا الشعب هذا؟ اش غتصور منه؟ قول لي اش غتصور من هذا الشعب هذا وهو دايزه فيه ديال الله مسكين، هو خصك تصدق عليه وتعطيه، اش تتصور منه؟ هذا الناس مساكن دايزه عليهم، والله الا دايزه عليهم، مع العلم انهم كيعيشوا في اغنى دولة في افريقيا. دولة ديال الشعارات والكلام الفارغ، ما كاين حتى شي حاجة في ارضية الواقع، ما كاين حتى حاجه. الكلام الفارغ والشعارات الفارغه، ونديرو ونطيرو ونهبطو وندلعو. ملي كتجي الواقع حتى كتشوف ما يعرفوش يكذبوا حتى كذبه، كذبه يجيبوها مخيطه مريقله. وتالي تبقاو بهذا الحماق ديالكم وبهاد الافلام الدحدوحيه ديالكم. واش ما تساليوش من هذا الشيء هذا؟ ولا واش ما تساليوش من هذا الغباء؟ حتى تبقاو تستغباو هذا الشعب هذا، ولا حيت لقيتو حتى هو دغيا كيتسرح، دغيا كيمشي في الموجه، صافي بغيتو تبقاو غادي معاه بحال هكا، تبقى غادي معاه بحال هكا. عند الفوره يبان الحساب. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم كيف العادة، ما تنساوش like، خلونا الراي ديالكم في التعليقات.